السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. ان شاء الله كاع يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا رب العالمين. اول حاجة نبدو بها الصلاة على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ديتكم معايا جولة محل اواني فاطمة الزهراء، تنحوا على خاطركم. شوفوا البنات هذه ال panineuse تاع الهمبرغر كيفاش شابه، جاية cute صغيرة، السعر نتاعها 150 الف، يعني صراحة عجبتني. شوفوا بغيتكم هكا تنحوا على خاطركم، تشوفوا جديد الاواني، جديد نتاعه تاع المحل شراه فيه. شوفوا هي جايب لي تلفزيون هنايا، ورق الطهي جايبه rouleau كبير ب 30 mille، الومنيوم تاني 55 mille. هنا الكيكوطة الحجم الصغير 170 الف وتبدا تطلع، يعني 5 يطرو ونبداو نطلعو. هنا كاين يعني جديد، شوفوا حاشاكم هنا هادو تقاشر تاع النساء، paquet كبيرة ب45 ألف فيها 12، وتاع الرجال تاني فيها 12 ب35 ألف، يعني مقيومة ب2005 هكا للحبة. هنا المقلة كاينة تاع 65 ألف ونبدو نطلعو، يعني كاين أشكال وأنواع. هنايا شوف تاني البراد، كاين تاع الزاج، كاين هذا تاع بكري الأصفر، كاين ال doré يعني تاع حطة جديدة، كاين بزاف يعني اشكال وانواع. هذا تاع الفخار بزاف شباب الصراحة عجبني. شوفوا البنات هادو دايرهم 190 الف solde تاع هادوك اللي جايين بال doré. هنا هادو تاني دوك لي جو تقال، يعني ما شاء الله حتى الاحجام متغيرة. وهذا الفيديو شكون بزاف البنات يبغوا جولات في المحلات. الصراحة كل ما ندير فيديو هكا تاع جولة نشوف المشاهدة فيه تطلع، قلت نديكم معايا تنحوا على خاطركم وتشوفوا. كاين اللي جبت لكم الاسعار نتاعهم، كاين اللي لا. هنا تيرمويات هادو زوج ب200 mille شابين للصراحة. وهنا في الوسط داير هادو السلل، يعني صوالح تاع 10 mille و 5 mille. هادو les sous-plats ب10,000 ثاني شابين. هذيك المقلة هنايا شوفوا هادي تاع السيليكون اللي يحكموا بها الكوشة، وهادو هنايا اللي يغلفوا بهم les plats جايين القوابس كيما نقولوا les boîtes، داير 6 ب20 mille. وهنا نعتذر على التصوير، هنا كانت هذه الجهة كان فيها الغاشي بزاف ما قدرتش نصور، عطيت لبنتي هي اللي صورت لي، يعني ما كانتش مركزه على les photos. كاين تيرمويات تاع زوج ب170، كاين تاع زوج ب200. وهنا الفناجيل و les chopes اشكال وانواع، يعني كاع les modèles، الله يبارك ما شاء الله اللهم بارك. كاين تاع 10 mille، كاين تاع 15 mille، بزاف شابين. شوفوا هادو الصغار هنايا كاين 10 mille، وهادو الكبار منا 15 mille. ها هما هادو تاع بزاوز، بزاف صوالح. وبغيت نشارك معاكم يعني واش شريت من عنده. هادي تاع اللي هم يديروا فيها الطعام ولا يديروا فيها حاجة ويغطوا، كان دايرها 150 الف وردها solde ب120 الف. شابه جاية في ال doré وتحطي فيها حطه هماويه وبالبلاعه نتاوعها. جايب تاني les séchoirs lisseurs، قلت لكم ها هو التلفزيون ال micro-ondes تاني ما شاء الله. تلفزيون شتاه normalement دايرة 1,780,000 ولا 1,300,000، والله ما عقلت البنات. ها هي هنايا شوفوا هادو الترمويات قلت لكم زوج ب200، كاين زوج ب210، شابين ما شاء الله. عجبتني واحد الحطه عندها 780 الف، شابه الله يبارك. يعني راكم عارفين حنا النساء اللي غنشرو هذاك الماعون، اللي غنشرو الصرف اللي يطيح يروح للمواعين. ايا كنت رايحة نشري من عنده صوالح خاصيني، قلت والله غير نصور معاكم اللي نجم عليه. هنا روحت بعد المغرب، قلت نلقى الحاجة خفيفة ونصور في غردي ساعة هكا، ولقيت يعني الغاشي عنده ما لقيتش كيفاه، surtout الجهة كانت فيها الرجال، ما لقيتش كي ندير نصور. وهنا هادو هما كانوا مشترياتي اللي كنت شريتهم، يعني مشترياتي البسيطة. كنت شريت هذا ال moule تاع الموسكوتشو، غادي ان شاء الله نجربه اليوم ونشارككم في شورت كيفاش خرجت لي. هذا شريته ب25 الف، كاين الصغير ب20 mille وهذا الكبير ب25 mille. جبت انا الكبير خطره واحدة، يعني المسكوتشو يعني كاع نخدمها صباح تقعد الحشيه مانيش خاسرة فيها. وشريت هذا ملطف الجو، هذا ب10,000 تاع الخزامه، عجبتني ريحته، يعني هكا كي نكمل السياق نديرها. جبت ثاني هادو. Les torchons دايرهم زوج ب15 mille، شابين. انا كنت خطره شريت وحده ب10 mille، كي لقيتهم زوج ب15 mille جبت هكا زوج، وحده نديرها للغبره، وحده نمسح بها ال potager، تجيني شابه، يعني يمسحوا غايه. جبت تاني هادو les moules، كيما راكم تشوفوا راهم دايرين حاله. كاين تاع الزاج وكاين تاع العاج. تاع الزاج شابين ما شاء الله، روعه، جايين ثقال، حتى الزخرفه نتاعهم جاية شابه. بصح انا ما كاش عندي في الوقت الحالي، قلت ما نخليهمش في خاطري، نشري هادو تاع العاج، ومرة واحدة اخرى ان شاء الله ونشري تاع الزاج. هادو كيما هكا 6 ب20 الف، وتاع الزاج 6 ب80 الف. ان شاء الله هكا يجوا ال flan، تحليات للاطفال هكا باش ما يهرسوش، تاني مكسرات ولا حاجه. شريت تاني هادو السرابي تاع شرفتونا، دايرهم ب10 آلاف. شغل من كاتبين فيهم شرفتونا، يجوا اي ضيف اي حاجة هكا تنجمي تحطيهم. لقيتهم تاني ب10 آلاف جبتهم. طبعا كل ما نخرج لازم نهال بنتي تشري حاجه. جبت هذه الالعاب التركيبيه، دايرهم تاني هو ب15 الف. عجبتني يعني الصراحة، تعاون روحها هكا تركب تركز من تكون اختها تقرا. وكنت شريت تاني هذا الصابون liquide مع هذا الجل نتاعه. هادو شريتهم من عنده تاني، ما عقلتش شحال السعر نتاعه. هادو هما كانوا مشترياتي البسيطة اللي كنت شريتهم. نتمنى ان شاء الله كنت خفيفة على قلوبكم، وما تنسونيش بال j'aime. ربي يحفظكم ان شاء الله يا رب. اللي يدير لي j'aime الله يزهي له الايام ان شاء الله يا ربي. ومع الف سلامه، bye.